Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غنهضروا على l'Arica, la première plante de la série des 24 plantes اللي هضرنا عليها في la vidéo précédente, des plantes dépolluantes de nos intérieurs. Alors l'Arica, le palmier Arica, un champion dépolluant. Il s'attaque au benzène, au format de liquide, tellurène ou l'xylène. Alors la température idéale pour la plante c'est entre 10 et 22. Le terreau اللي خصنا نقدموا ليها un terreau riche يكون le 2/3 ديال un terreau universel, ce que j'utilise tout le temps, et le 1/3 ديال compost. Le compost هو تيكون تيتباع عند les pépinières. Alors l'arrosage on commence par le plus important, la pulvérisation. Il faudrait absolument pulvériser tout au long de l'année. Et si jamais on pulvérise pas la plante هذه كتولي عندها هاد الريوس كيبدا يتحرقوا. Voyons voir. On n'échappe jamais, c'est-à-dire bien que moi j'évaporise assez souvent, ça nous arrive شي وحدين ما كنقيسوهمش وتيوليو عندهم دي بو كحل تيبداو من هنا من الراس. Voilà. Alors l'arrosage تنسقيو une fois تيولي عندنا surface ديال لو تيرو ناشف, sinon on laisse. Quoi d'autre? Alors le rempotage qui est une fois tous les 2 à 3 ans. Qui est من كتولي la plante عندنا على 3 بحال par exemple هذه on va voir ses racines. Voilà. باقيين لي راسين ديالها مزيانين, ça veut dire qu'elle n'est pas très serrée dans son pot, يعني غنخليوها حتى تولي مزيره في البو ديالها عاد on va la rempoter. Par contre ملي تولي لو سوجي تولي كبير, لو كا ديال هاد لا بلونط هادي elle est assez grande, هادي ça va être un peu difficile de la rempoter. في هاد لو كا هذا on procède à la surfaçage. Surfaçage, ça veut dire quoi? Ça veut dire كنشدو le pot الكبير bien sûr, je peux pas le soulever, trop lourd, وكنحيدو 10 سنتيم منه وكنغومبلاسيو avec un terreau جديد باش comme ça la plante كتاخد le besoin ديالها. La continuation ديال هاد la vidéo غتكون le rempotage ديال هاد la plante monstre. Je vais le faire tout de suite. À tout de suite. Les amis, وصلنا لو رومبوتاج غندير هاد لا كروند بلونط هادي في هاد لو بو. ça va être la dernière fois اللي غترومبوتا في هاد لا بلونط. من بعد غنديرو سورفاساج كما قلت لكم, ça veut dire غنحيدو 10 سنتيمتر من التراب اللي كاين في لو بو ونعوضوه بتراب جديد باش لا بلونط كتاخد بلوس دانرجي. الوغ لو بو خديته من الفيلاج دي بوتيي ديال سلا, ça m'a coûté 40 درهم. اول حاجه غنديرو في لوبو خصو يكون متقوب كما تنقول لكم ديما, وغنجيو في التحت ديالو غنحطو ان تيسون في داك التقوه باش ما كتسدش, ان تيسون شقفه ديال الطين, وغنجيو غنحطو لي غالي باش حتى الا كما كنقول لكم ديما الا مشينا حتى سقينا بالزايد الماء ما كيبقاش حاصل في لي غاسين. فوالا وكنفرقوه بجيوتكسيل كما ديما وتنكبو لو تيرو تندير ديما نفس لو تيرو داك يونيفرسال. Et là, l'opération la plus dure هي باش نجبدو هذه من البو ديالها. فوالا خصنا نقدوها مزيان. Et on vient نكملو التعمار ديالها.
سيغ عندهم الدنيا كامله. خصنا نعمرو الجناب مزيان مزيان مزيان. كما كنقول لكم ديما نخليو هنايا الاتساع، ما نعمروش لو بو حتى الفوق باش مشينا حتى سقينا الماء التراب ما كيخرجش على برا ونوسخو الدنيا كامله. يفو فينير طاسي هنايا باش نخرجوا كاع لاغ اللي تيبقى تحت في لي راسين. سي با بيان، جو كروا كو سي بون. الوغ من بعد هادي يفو اغوزي كوبيوزمون. L'eau non calcaire avec une température ambiante. Voilà. نصبروا شويه ونعاودوا نقلبوا. الا كان باقي عندنا الماء في لاسكوب نحيدوه. وفوالا نوتر بلونط الى تري بيان انستالي. كما قلت لكم ما عمرنا ما نساو لا فابوريزاسيون، سينو راه هي اللي كتخلينا الاوراق تيوليو كحلين بحال هكا، لي بو كيوليو كحلين. فوالا لا بلونط ديالنا الي بيان روبوتي، غير غير نمسحو شويه نقادوها ونحطوها في بلاصتها ديفينيتيفمون. فوالا لي زامي لا بلونط ديالنا الي بيان رومبوتي، سقيناها مزيان. غنساليو حتى يهبط الماء في لاسكوب، بعد نعاودو نخويوها. اون فوا لا بلاصي قريبه على شي شرجم، ما تكونش في الكورون دير. نفابوريزيوها لو بلو سوفون بوسيبل سيرتو في لا بيريود ديال الصيف. كوا دوطخ لونغري، كما تنقول لكم لونغري كيتصاوب في شاك اروزاج كدير لها 50%، كدير لها النص ديال لا كونتيتي بريسكريت في لومبالاج. هاد لا بلونط سبورت تري بيان باسكو راه باينين هنايا دي بلونط جدادين. يلا غيتحلوا. فوالا هذا ما كاين بور هاد لاريكا. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. سي سي لو كا n'hésitez pas à liker, à partager et aussi à vous abonner à la chaîne. À très bientôt inchallah. بسلامه.